اخواني اخواتي، مساء النور. شكرا لجميع الاخوان والاخوات اللي متابعين هذه القناة المتواضعة. غادي نتكلموا على قلة الترابي، على قلة الاحترام اللي ولينا كنعيشوها في هذه الايام، اللي ولينا كنشوفوا بلادنا كتخرب منين؟ من طرف وليداتنا. جمهور عاصمة المملكة المغربية، جمهور الجيش الملكي، جمهور المملكة المغربية الرباط. وهنا ما كنعممش، ما نقولش كلشي بحال بحال، لا ابدا، لكن كاينين قلالين الترابي اللي والديهم ما قدروش على التربية ديالهم. الجيش الملكي انتصرات على الرجاء البيضاوي. هو شنو وقع؟ جمهور الرجاء البيضاوي ماشي نهاية العالم، واللي كيخرب بلادو واللي كيضرب في بلادو واللي كيهين بلادو فهو عدو لهاد البلاد. يا ريت لو كان جميع الجماهير اللي كتبع الفريق ديالها تكون عندهم الروح الرياضية، وما كنعممش، تقبل الهزيمة وتفرح الانتصار بدون شغب، لا من هالطرف ولا من هالطرف. هنا جمهور الجيش الملكي خرج عن السيطرة. جمهور الجيش الملكي اللي كان خصو يحافظ على هذاك المركب، لانه في مدينته، لانه في مدينة المملكة المغربية العاصمة، يحافظ على هذاك المركب. انتم خربتوه، شوهتوا صوره الفريق ديالكم، خربتوا المركب وخربتوا السيارات. علاش؟ شنو واقع؟ واش هذا حب في الفريق؟ لا ابدا، هذا ماشي حب في الفريق، هذه قلة الترابي. البوليسي اشنو دار؟ لولا ستر الله، وقف كيأدي المهام ديالو، خدام، عنده اوامر انه يوقف تما وخدام. هاد البوليس اللي ولينا كنشوفوهم كيتضربوا كيتهانوا، واش هادو ماشي مغاربة او جايين من شي قارة ما معروفاش؟ راهما مغاربة حامينا. راه لو كان ماشي الامن راه شي غادي ياكل شي في الزنقة. وتحية كبيرة للقوات المساعدة والدرك الملكي والامن الوطني، تنشكروهم لانهم ساهرين علينا ليل ونهار. فماشي من حقك انت ولا من حقي انا ولا من حق اي واحد انهم يهينهم او يضربوهم. راه ماشي معقول هادشي. ما كانش راه بكري كان غير مخزني عنده غير واحد العصا في الجن، كلشي كان تيحترمو، كلشي كان تيدير له القيمة، كانت عندهم الهيبة، الناس كتحترمهم. دابا ولينا كنشوفوا رجال الامن كياكلوا العصا. تجيو نتوما يا قلالين الترابي تكرفسوا عليهم، راه ما كايناش السيبه في البلاد. ثانيا تخريب المركب. واش عرفتوا هذاك المركب شحال تخسرات عليه من اموال؟ احسن مركب، احسن مركب تجيو نتوما تخربوه في لحظة، في الوقت اللي خاصكم نتوما تحافظوا عليه، تباهاو به. ما خليتو حتى بلاصة ما خربتوهاش فيه، حتى السيارات. نتوما اشنو الفرق؟ هاد المشاغبين، هاد قلالين الترابي، انا بغيت نقول لكم اشنو الفرق بينكم وبين هذاك اللي جبد العصا وبركة يضرب في السيد حتى ضربوا مع الارض ومشى ب 15 سنة. اشنو الفرق؟ اشنو الفرق بينكم وبين هذوك الجوج اللي تلقاو رجل القوات المساعدة مشاو ب 15 عام الواحد؟ اشنو الفرق بينكم وبينهم؟ ما كاين حتى شي فرق. انا بالنسبة ليا ما كاين حتى شي فرق. حتى نتوما مجرمين، حتى نتوما درتوا اجرام، خاصكم العقاب، خاصكم العقاب. وخاص السلطات كذلك تمنع الكمامات، تمنع اي واحد يساند الفريق ديالو يدخل بالكمامه في وجهه، باش كيخبي وجهه مورا ديك الكمامة، ما يدخلش، منعا كليا انه يدخل بالكمامه في المركب. وشكون اللي في العذاب؟ هما الوالدين، هما اللي غاديين ياكلوا العصا. الوالدين هما اللي غادي ياكلوا العصا مزيان، لانكم نتوما يا قلالين الترابي والديكم ساكن ما قدوش عليكم، ما قدوش عليكم والديكم. فحشومه وعيب وعار اننا نخربوا بلادنا. راه ما يمكنش، ما يمكنش. تابع الفريق ديالك، داخل تشوف الفريق ديالك. شوفوا بكل ادب واحترام، واحترم الناس الاخرين اللي جايين تما تابعين الفريق ديالهم، لا من هنا ولا من هنا، الاحترام على كلا الطرفين. حشومه، عيب وعار. فهنا راكم غادي القضاء ما بقاش كيرحم، ما بقاش كيرحم. شوف شحال من واحد دابا مقبوطين، يعني الولاد قاصرين ومقبوطين، الشباب كلشي مقبوط. حشومه. والقضاء ما غاديش يتعاطق مع اللي يخربوا المركب. يلا ودابا تحاسبوا مع ريوسكم. يعني انا تنقول هاد الناس هادو مني غاديين يتعاقبوا غادي يكونوا عبره لوحده اخرين. انا ما كنهضرش على مدينة الرباط، راه بعض المرات كيكون الشغب في المدن المغربية كاملة. حشومه، عيب عيب. اخواني اخواتي، كنتمنى انه الرسالة توصل، وما كنعممش، ولكن هادشي كثير بزاف، هاد التخريب اللي ولينا كنشوفو كثير بزاف. وخاص اي واحد خرب اي حاجة اللي هي ماشي من حقه انه يتعاقب. شكرا.